أزول أسولي وقاذ تقاذ إغدي توالين ديال في غمار الجزائر ديال ثما ذوك مطال ذق خمنون أندا ما يبغو ثيليم ضغاغ ساقية ذول تنوان أزارن تذوك ليا نفرنا ونتيد إوا كان تيليا ستمكرديث ثغنوث نلحما ذاقي ذي الجزائر ثمنا تضغى فواش تقي الماند نصف قول ذو اسمي كثير نواس أقرغلان تثليث ثيمات ذاس إديتو غلان ايال اسن 21 ذي فرار ناغ ايان اكشفان ناغ اس اكشفان اضلي ضغار الماند بونشتاقي استاذ تذويلت نوزارنا تذكليا فرنوند ايوا كان انس قردش انشتاقي ونمسلي فلاس وثنس فوقل ضغا ذي لوناقي غمي ثلاث ثيمات ديان قد تطاض وقشيش مزيان غاريما سما كان قد تطاض ايفكيا كان ذي مغور يتلمذ ثسليث كان أذي نرني وذي سحفيفر غاف ثيل غاف ويلاس إمير خاسو لما مخالفا نغم يرذان إيموسنوان غاف الدقس أن تكثيوين غاف الدقس هاث نتلو فاض قوين شوذان ثسليث ثيمات مشاغم سفهما إذا كان ثسليث ثيمات ثسليث ثمودير ثسليث الله صل ثسليث إدي السفقنان ثينكيث أبو مذان الدقس أن تتريوين دي قران إيمانا سانت ذي ثليث ذي شفان أساقي ذا شو يتثليث ثيمات أما كديتي لي وسحبي فرفلاس أذويا النظام أرنس قاردش يذوان أمبلا شاك لكودين بقونا الحرمة إمير الساقي نفرنون دي وكان أذيلي والنار يعمار أرهبا تعمار الصغور إنفقون النار الحرمة ديوسان ديال ثما نتمورث سيال ثنتلوين ذاين إدي السفقانان الثيمات ذويان إدي السفقانان ذاغن الأصل ذو سحبي فرفلاس ذو سمليليا ان توسنيوين ذي تزورا غتسترحفا اسماس الطهار بوخنوفا عقال ان وسقمو اوني انتي موزغا اكقدشن ذي قسقمو اوني انتي موزغا اكقدشن ذغان ذوين اكشودان غار تسوقيل تذوين النظام ديال القريشات ذو نذير ايدينير ان صوفي سياماس نفقينا ويس السين نفقينا الحرمة إديوسان سكو يجدو أنطمن راس صديقي عبد الله ذا السلماذ أن تثليث ثمازيغ ذي تسناويث أن ثمن غاست ذا السلماذ ذغن ذو يجدو أن يذلس ذا تثليث ثمازيغ ذي ثمن غاست يدينا أن صوفيسك أماس غاف ونشتاقي ميا أكاديمي أجراو يعمر غاف ونشتا صوفيس كماس إميا إلا يذنا ذغن وين فقينا أن الحرمة الدكتور عاشور محفوظ ذا سمات أنو مزروي اكتشان ذقيا ذي السداويث أن الجزائر ثمانات ذو مزروي ذوين إشودان غار ثالثة ذو مزروي أن ويشودان غارو مزروي السومثا مكا أيدني عن صوف أمس غار ثما أني نفقي النظام إيديوسان ضغا سي ثما نوثمثنا إمزافيا مس حني ذا السلماذ ذاقي ذاق سقامون ذاق يزدو أن تيولت ذا تغامسا مس حني ذا السلماذ ذي لي تي اف سي مكا دنيغ أنصوفي سكامس نفقينا أن الحرمة النظام ديوسان سو يزدو أن يدلس دتسو ثلاث ثمازيغ وين إقلان غافو قارو نو يزدو يجي ذي ثبتن تماس جمال نحالي وين ديوسان يكان ذي ثويلت إيجازرين وكان ذغا ذين رد يرنون ين ريلين ذا مصفغور أنصوفيس خماس غار ثما نو نفقينا أن الحرمة لو بروفيسور سليمان حشي ذا نمهال نوسقامو نوسح بيفار غاف يمي نتمورا ان تفريق ذا عقل اليونسكو ذوين يقدشان السومثا ذوين شودان غارو مزروي الا دغا ذوك سح بيفار غاف يمي ثارك راغلانت ان صوفيس كماس غاف ونشتاقي ما كان إيد مسلايا كان ميا نيرد ساقي أن مسلاي غاف ثلاث ثيمات بلا شك ساقي أجراو يعمر أن بويد ينفقونا أن الحرمة ذويذ ريلين المند نسقارت شاقي ضا ثوهنايقي ذاين إيدي سفقانا ثيمات الجزائر ذاين إيدي سفقانا ثوثوث ذات ذوكليا
ذو نادي نيزوران إميا ولاد غا ذويلتنا أزارنا تذوكلي ذين أراد سقردش أساقي إميا سي شفانسا من مسلايد غاف ثلاث ثيمات غاف وين يكشودن غافو سحبي فرينس غافو مسلاينس دي تزورا غافو نسا إيد فروري أمس حشية من مسلايد غافو نشتكي مساء الخير في اللون في اللون يعطيك الصحة يعطيكم الصحة في نهار ذاكيا غدهار ضمور تذول تاكيا نون إوا كانت المسلاية ساكيا في مسلاية تايمات ناغ مسلاية تبابات ناغ مسلاية نيمانيو كل يوم يسعى ثمسلايث وثمسلايث ثاقي ثايمات ذاين في توصين يمسناون نتربكا ذاين في توصين يمسناون تموسنيا في تسمسلاين في توصين يمسناون لي سيونس هيومان قارن باللي إلا قشيش هذه غر ما ريكش مصاغر باز هذه ثباع أبريد نتمسلايث نيماس نغن باباس نتواشولت نغبخام خاطر ستمسلايثني يستسهل القراية ستمسلايثني يسهل يوكن هذه جماعة ثيموسنيوين ندونيث ثيموسنيوين يسيلاقن ذي الدونيثيس إلا خاثن تجمع ستمسلايث ثايمات ثمسلايث ثايمات تسعى المعنى ثم قرانت أطاس تيني دي فرورين هاث ولا ذي تواشول تيكشودن غير ثيمات مي خطر هاث أطاسي تميرا ذناك تمخالفا غفوان شتاكي أطاسي كي قارن ودن قرارات ثلاث ثيمات إلا قد نيني ثلاث تواشول نا ثلاث تمتين لا سوسيتي نا هاث ثلاث بويذوذ ثلاث بنادم بنادم هذا يحفظ ثلاث ذو خامس ذي وشولتيس عريماس تتض كي جماس راي تض ثمسلايث النيا وستمسلايث النيا يحفظ في وين تيموسني وين تيمزوران الدنيا ثير كليا وستكتي وين النيا ثموسني وين النيا سوين يحفظ سوين يلمذ راي قبل الدنيث دونك اقابل الدنيث الى قاس ثمسلايث وثمسلايث يسهلني بنادم تينا يديطض كي جماس تينا يحفظ ديك واشلتيس تينا وميك السلام كاين يقرا جون امروش يقراك زمراد مسلاين دوني ثير كليا ولكن ثمسلايث يسي تروغ صادير يسي تحلفوغ تسمى زيغ تقبايلي خاطر جون عمروش ذا قبايلي دونك ثمسلايث وحلفو احلفو خاطر احلفو يزوار ثموسنيه هكا ليموسيون بريسيد لا كونيسونس حلفو يزوار ثموسنيه وين يسين نتحلفو ياس ستمسلايث النار ستمسلايث ثايمات ستمسلايث يسي دكرض يسي تقبلض الدونيث يسي ثروض تيكل ثمزواروث يسي تصوغط تيكل ثمزواروث يسي تضصير تيكل ثمزواروث يسي مولانيك وذن يوغرد الولد ولن أصدصوك تيكل ثمزواروث ولن امطيبالنيك تيكل ثمزواروث سواشي نتوالان سواشي سنسلان ستمسلايث ثايمات ثنمير تضغى دخل فكان وليك ناضح يا وليك امس ميا من مسلاي دغا غفوسي ولا نتسلايث غفو مسلاينس ميا ذا مصوض يريم ذنن ذا نغمس ان حاليا ايمي ذين هذيلان ذا جوال ماس نتمتي ذا سيول نتسلايث ايمي مرايلين ويذي قلان مشاركا ثلاث نيا مخديتي لي هاث الى وسا قم خلفا غفيا ثنمير ثنمير ثمية جمعة ثسادوي ثرو يعني ولا الشواليف زير قرد زير نغض قرا يعني السيل كل جملة عاد في السنة نكس الفرح ذا مقران اللي غدا سلمى ذي اسمي الله غادي بقيت مس بروفيسور الحاشي دونك السياق اللي نكيدس ما ينس فرح نصوت فرح يعني لا كونتينيتي نكي غير الراي نظن فديرنا مسنا سيفري قرن ثلاث ثيمات ناخذ ثلاث بابات نتمتي مثل غوسه بغات نختي ما الا يون ولا شخص باباس ولا شخص يماس دونك تيلي شخص ثلاث ثيمات
الدينير باللي ثلثي ثيمات ثلاث قاعديس ومتشوك داخل النماس باسكو يمكن دي ثمتين ديالاس الزردي مغارين زيك يقارن قشيش يسل اللي ذوك عبوض النماس مي نف موايدين 9 شهور دين الى مد سيس ثلاث الى مد سيس يحولفانا قرماس يمام الخلاث توثلي يمام ميس انت تقعديس تمسلاياس تخدماس دي شونسون خدميس ولا ليكسبيريونس ننتقلين تقشيشت تسمى في هذاك عبوض النماس لا خدماس دي شونسون سلا ميوزيك مثلو له موت يماس من بعد يتمقر في كنزه شونسون دي تغنى يماس تسرو دونك يماس لا شيت مي هذا يدينا مسحش ذي يشدنا ولا يشدنا فوالا ذا يدينا في السنت ثبدوث ما يقارني موسناون عرمت ثبدوث لان توثلين في ثلاثيمات نكدينا بلي غرس نحبس اكود يعني الوقت الناس التيليسي سكعبوض نيماس الماء 6 سنين يعني قبل ما ديكشم اغرباس تايت التوثلاث الا وشوي تخميم التوثلاث وشوي ساعه حلفان شو ما ميرقم انظر ثوري يقرا فرنسيس نقرا انجليزي نقطع عرب اسما دي بغوا ديني الحاجه سو داخليس انت تستقبليت نغ الشاويت نغ التركيث ثي معناها يتقلغ لوس دي تسقدن فوالا يمكن نبغى ماشي كان تمسليث التوثلاي قال لك ذا مزيغ قال لك شاوي قال ها غادي نغس واش تخميم باسكو غير يقرا فرنسيس تاع سيدي بروفيسور لونغ فرونسيز نغت انجليزيت مي داخليس مازال يتخميم يتخمم ستو ثلاث ثيمات غير سكين يستضاف استكشامد وانت فرنسيس وانت انجليزي هذا مزوروث في سنة رايان كذلك ثورة كان نروح مس اليونسكو هنا جايين سكاس ذينا غورد نوال غرد قال مسنا حليمة سورفي ذي الدنيا بلي يام بروبليم لوموجينيتي يعني متجانس باسكو ما تهضر مثلا يجي ذاك دروذ يتعاش تقول مشان يهضر غير ثلاثني مي ما إلا يسعى سناث كيون واس باغ اكزومبل ذا قبيل نغ الشاوي يتعاش العاصمة ذوك خامي ثلاثة قبيل نغ الشاوي نغ التركيز مي ومام طون دي لاج دين 6 سنين راقد يهضر العرب ديالك تاعنا على قرشن شني العرب الجيريان ثينا كذلك إلا قنا نعاود نخدم هذا يعني قد سؤال غارو مزروي إمير مسا عشور وين قد وخصن ذوك مزروي دكتور وين شودنا مزروي ذا يعني تقبل يلاس ما ذي نادي نون ما ذوك السلم هذا نون إميتو ثلاثة تيني شودن بلا شك غارو مزروي ماشي تين يدين إنه الفن كان لا تغاطو ثلاثة مثلا عندما ثلي ضق مطال شخصا مزورة عقلي فرحة عطاء لم يقري كذا من دوكاري البروفيسور ياخذ الاساتذه ايضا نض خصادي نقبل لي مسلاك ثم زورت نولوفان محل ما كنا البروفيسور يتطضيت سيماس فمن نقارب لي لا لونغ ماترنال اللغة يماس ولاش غير يماس موث يماس ايه سامحي خصادي ذينا غلحاشت ولا شهر سيماس على كل حال محمد كني كيه مزوره باللي داخل وعدي سيماس يلا يقار يسل يسغاذ يتكومينيكا كذي ماس مزوره الكل ثاني خصاديني باللي قد لا يلي بنادم ايتو الكل مسلايثيس امسلايث يماس بحال لا لونغ ماتيرنال سامحي اللي قرا يماس صافي با دير بلي يماس هي اللي هدر موث نيني دائما بلي سي لا لونغ ماتيرنال مسلايث يماس قد لا يلي بنادم اتيتو بصح بحال ما ينا غير يتخمم غير يتاري اللغه فيغس انت يتخمم اللغه فيس يتاري اللغه النظام نشوف كان هذاك هنا استعمار يرو الكل من الجهديس باش يكس اللغه مدن باش يير اللغه فيس ولكن مام غير مقابل اذا يتماركان اذا يتارين سروميث إذا يتارين سروميك تارين سلوغ ثنسن بصح سروميك تفكرن سلوغ ثنسن التارين سروميك
تبان لا بيرسوناليتي، تبان الشخصيه بنادم باللي نتان ماشي ضروري، ماشي ضروري نتان يخدم سلوغ نظام اسيا جبار قال سي ان بوتان دو كار الى غلظ كاتب ياسين اوسي. دونك اللغز صح ذا الوسيله، ولكن انتوش بالله لا يشت اللغز لا يسيول ويتبدلش الكل ما اذا خصنا تبدلن وتبدلش على خاطر استعمار الكل ما تيرو باش اي محا اي كس اعراب اي كس مزيغت قبيليك ويزميرش يرو اللغثيس بصح ولد قيم هدر ذي سربح في يكسيت سي ليكول يسعو جيتي ليكول ما داخل ما يقارن ما عرف يسيد في ذي سوالن نطرمي، ولكن قبيلك أكد الكل يمسلايين الأم يمثنا تغيمات وتكسنتش على خاطر قورنت قدم قل عروقنا إلا خصد البروفيسور يخصد دنوغال غورس مس دنوغال مس حنيا مي كوين شود ندرا يجد مسلاين نبقاو الحرمه إميا ثلاث تينيك ساعة نزل لا دغا كوسا قلنا يروق الشهادة تيمات ماشا هذا ذيني دي جمع الأولى ذي توشولت هاي من قار ثي ميا لو باتريموان اي ماتيريال هذا نشتاقيا ذيني دي تنكارن دو خام ذي توشولت اما الاغن ثانوميا والفن هذه مذنان ونينيغ تمديتو متنبارشت تنميرت القناة فايت أوكاز في الاستضافتو من سيول يعني في اللغة الأم لونغ ماتيرنال يعني ديك نشران ديك بما ديك التراث ديك الطراء إلا غنغدا الجزائر عندنا الأستاذ يعني غنغتا مورتنا بلد قارة يبها نحافظ غيفس تقريبا يعني كاع تيموران يعني لن تغنغ الجزائر يعني كاع نغ الولايات نغي موتشان لن غنغ الجزائر اتفق غسن يعني اللغة نغ لهش ننسن يعني البلاصتني نغ نتمنيني شرايو وتيفد يكون كان ربما بلا يبها انستمر شرايو انحافظ غفسن خاطر ربما يعني شراني تغارن اتفد ربما يغلب نيموتشان يعني لانت غسن نيتني التراث المادي يعني نتسيب الناس نغلي زوا بصح يبها ان حافظ غيفز للشي نشرا يبها ان اكد غيفز اين اللغه نغل اللهجه لان تغنغ يعني تمورت نغ الجزائر اشو شغل نشني ربما تجربه نغ واد مزاب غير يعني سيو بدايه سيتو اطفال ميلاده بزاف يعني يبقى هذه المزات مزابطه المده وحدي ومن بعد ادي زوا ابدا يلمد يعني اللغه تاعي التكليه غادي يلمد ولا تثلاث نستشارتي يعني العادات النغ التقاليد يعني استمزط ولكن اللغه النغ نتمزط باش هذه السن تدمنايو سماني ديوسو ومن بعد بيبدا اعزام ميوت في ليكوليا هذه بدا عزم استعربت وبالتالي شي بتاع غادي يعني الجزائر تزعلوك تمقرنت ديسيك يعني ديسيك الطراء تزعلوك يبها نحافظ في الطراء والثقافات لا نتغرنا بصح لشي كيشرا يعني يتساهم دين اللغه ابدا نحافظ يعني في اللغه انجم يعني كاع يبسيوني دوتنين ان يقرز ضا يمد مسليضه مسحني فوس المذ ايمي مس دقيقه ذا المذ ماذي السنوي ثما ذي السداويث إمي غاه ثنشتكي ذينيك ساعة نزل ذوك سنارنيا أنتو ثلاث نتيمات إمي غاه ثلساسي بويثيد نالابازي بويثيد سيث مزيس يوسناني نس ذوك نشتكي. أنا تنمرتنا ونقول أنا نسينا مرة ولا فلس مجوري ولا هنا جم نسينا مرة غي تيلي تاسكوزت فلس سدوا ولا هنا جانا كان يضرب سالم دننا ولا أنا بروفيسور سليمان حاشي هكذا ماسن حالي هكذا مدينة الطاهر هكذا مدينة نعويدا صور السياسة ما نسن جاونا سافو الخير الجيم فلس مجوري وا فيدند والنت فلا ودي قلنا تاول تنانا تاسنجنا كان يطيمات تايمات نكن يطول تنانا غورنا يموها غتي وسننا سانا
عنا انت اسال مدى تاراون هكرت فلوس تاغيما غورسن دغهن دا شو نير باللي توتلاي تايمات غورنا نوكني يما انت تيلين وكد اكو دراش هضر كان ما سقلك ذي مستوى ولا هات نتفاهمك تتركيز يعني ذيني جرزن الصوت اسمي ذيني دي سفقان تصحفى ضي وراش اما كاد دوتلاين اكد ما كاد فنغن اما كدارو انتو توتلايتني سي واسمي لان مزين زيك تورا نوكني غورنا غاسكو تكشمد تنغريت ليكول تو صالا يكوماسي يتبدل الحال ماشا توتلاي تايمات غورنا تسعة زال اشكو نوكني غورنا واقشيش بون لي سوسيتي ماترياركي توتلاي ايتا كان نازل يما اكثر من فافا اشكو يما يتيلين اكو دراش قوخام تصحفظ توتلاي تايمات نوكني نكيش فيها اساس من لا مزي اسمن تروحوا غير ليك اسمن تروحوا غير غرباز هضرنا غد ستوتلايت ليكول تعرف نغترومي نفهمها راه زيكني ولاش توتلايت تايمات ليكول سميتك شم 80 اسمي نكشم نوكني ولاش توتلايت تايمات ليكول شفي غا اسمي نكشم غير لاكلاس انا دي ساول سلمادنا انا دي قار اللغه انا دي صحفظ الحروف استعربت اللي وانا مداكليو تلاقي حاشا تترقي توري السينارة تعرف اكويت نغور السينارة تعرف مي لا نوقي تروح نغير القربيش تقرن استعرب وينوري السينارة ادي روح سيني الاستاذة سيني ان اديني الحرف الحاء اشكو الحاء وكد الغا ولا شك تترقي اسيني اني الحاء اسيني غاء خاء سيني خاء حاء اسيني غاء خاء نوكني تصيق الوقت نيور نزرارة مي اسمين نوغال نقرا يتوصل اي بعد شو اسدي يخدم اد نعدي في لاساك ويتاسنيني يقوم الزوغ يصحى انا غادي دير خاء اشكو تتلاي تايماتي لان ذاي دونك فواش تاي نوكني ساقي مي درنا الحاجه وهي ماس سمح لي جار ليكول ثلاث ثيمات مالها الصحه ثلاث النظام خصنا نتلمذ فاسيلمون ميلا ثلاث نكتيمات في مجوار وخص وتأمام ثلاث النظام التفضيل ما هي ديفيكولتي يعني الترقي ميلا يثور الترقي شاوين غدا مطرح فرانسيس ما نظر لي تكست فرانسيس تيخدم كاتب ياسين انني ويضرومي ماشي ذا مازيغ الجزائريه باسكو ما خاطر ثلاثه مزورات اللي مديت تلمسات تايمات الناس تنمر كما كان قوالك توصي اليونسكو ساكيا قارش اقشش الى قماريكش مارو غارفزك سكوسني سي مزوره الى قضي نمس ثلاثيس ثمن زوث نعطي ماس خاطر ثورا مخلف فادو ثينا كيس تسمين قارن ثلاثه من زوث بروميير لونغ بروميير تينا ديفو قرود مرد ديلال اماني ماسنا فاسنا تينيقنو ماكنيس اللي تينا قرنك ابري تشوغال تثليث نتمتي يعني تشوغال تثليث نتمتي دي تماكارك اليونسكو قرنك هو كان هذي يقمو قشيش اكني لاق تخاطر تثليث تموغلي غير تودرت سي اون فيزيون دو موند تموغلي غير تودرت تموغلي نتمتين هي كان قرنك هو كان هذي يقمو قشيش اكني لاق هذيك لي كومبيتونسي نستيز مارينس مره سكوسني مزوره او غرفاز الا قاثني المذ ثلاث ثيمات ولا قارس ديسو غرفاز تيكول اقشيش يتكوخري غرفاز يتسس دمك ندا فراني ذي الجزائر هاتو نقدر نشتاقي نقدر نشتاقي خاطر يتسدو غرفاز يوعرو قشيش كنا ذي صار يتسس دي فراني يتسس مشاكن يا يلون نكزوم غير ثمتي اكو ذو غرفاز لو كان يكمل المذني يكمل ثلاثني ثمن زوث ديو فاكني ثلاث نتمتي يكمل اكني مام اسفر كرا ذي المثوثلين النظام ازديس الحال يسهل خاطر يعني لس ثلاثين خاطر المخيسي مرنا ذي على ذي قاعد يوها واش من المرا يلمذ ثلاث يوعرن ثلاث ثفراني في بعدن ثلاث ثفراني في قرفن لا لونغ اترونجير لا لونغ سكوند لا لونغ لانك واش تقول لانك يسويرنا كاع
لا الثراين دعنا لا لي ميثود كيف نسلمذن اشتكي كان يبغى غير لو شو يبغى دير نو مس بروفيسور صحيح هو لا رور مسليت دمكيوني هو نسقر شنشتكي ضاع بغا كان درنا يونو مسلاي ناقصين اف ثلاث اف كنت مسلايت ثلاث مسلايت ناقص ثلاث راه يحفظ وقشيش قبل غرباز ثلاث ناقص مسلايت نتيمات إلا الوقت إلا نقبل أن يكشم غرباز ثورا كتشمنا في 3 سنين لي زيكول ماتيرنيل ولكن لونفون يعني قشيش قرود إلي ستركتوري يعني لا ستركتورينس المخيس أحولفوس أين يتخمم ثيوين tout ce qui la base de l'avenir يعني se fait entre 0 et 3 ans ير ولاش ألما 3 سنين دونك 3 سنين ني ساعة المعنى ثم قرانت قبل هذيك شما ليكول ماتيرنيل نا ساغرباز دونك ثم سلايث ثو سلايث ثيمات أدن مسلاي فلاس دابور قبل هذه فوق شي شهر برا قبل هذيك شما غرباز قبل هذيك شم ليكول ماتيرنيل لقيت تيكتيفا من زواروث تيكتيفي السنات ثلاث مسلايث أراث حفظض نا أريك شمن داخليني ذي سواشولتي ثلانت مسلاين نظن تيذنا راه تحفظض تيذنا راه تلمذض راه تحفظض ذوك غرباز مي لا لونغ ماتيرنيل ثم سلاث نتيمات ماشي داين راه تحفظض ذاين سي سو كي تامبراني ذاين راه يشمن ذيك ذاين سراد كرض سي سو كي تو ستركتور دونك يا لا ديفيرونس انتر لي لونغ تمسلاين الدنيا كلها زمرض تحفظض تلمذض ذوك غرباز ناضي تسداويث لا ضغط مش طاح يسمى هذه فول شنو تمسلاي تيمات ثينا ما ترى تحفظ ثينا راه يكشمن ذيك اما كن راه يكشمو يفكي التيمات اما كن راه يكشم وين هضرن وين تمسلاين وين يتخممن ثواشولتيك ناغ ثدرتيك ناغ الحوماك ناغ اخا منون اخا مشطوح ناغ اخا مقران ذايا تمسلايث نتيمات ما كندن الناس قال لي تمسلايث وحولفو والتمسلايث نتكتيوين دونك تكتيوينيك راه تبنوض ذي دونيتيك وزمر راه تبنوض مرتاض راه تمسلايث احولفو داغن احولفو ستمسلايث ايديتك دونك il y a la période d'avant l'extérieur أين راه تقابل برا قابل برا اون جينيرال يتسد او بو دو 3 ans خاطر لا مسلايث راه المذض ستيرا ثلاث مسلايث راه المذض ستيماوي سحولفو سلين تسلضيس تستوالي تمسلايث تستوالي زعما دي تغاوسه تستوالي دي تغاوسه تستوالي دون لي بيرسوز نهضر زقليا وكذا الطهر نهضر في زلان تمسلايث تيمات تمسلايث قزلان تمسلايث نشنا تمسلايث مدياز تمسلايث يسفرا تمسلايث راه تصلد يستيك نغي جديك تمسلايث يشوقا دونك ماشي كانت تمسلايث يعني اورتودوكس هكا زعما تشمض تغرض الالفابيت اكسيتيرا نو سا با دو تو لو ميم سيركوي راحت وين مية ولا ديما حاجه في الغوسه بعضين ملي تقارن وسناون تسنيلست باللي كل ثلاث ان سيستم مع نظام يبنى في اللاس باللي بالعبد ذكمانس لا بريمير كومبيتونس قسن لي تمزينس من امذن مثلا سي لا كومباريزون نظرا باللي يون ماضي لي غير ان سيستم مثلا ثلاث ثيمات بنى في الساس غير سيستم سي هادي كرن تخدم لا كومباريزون افيك لوتر ماضيه في غرسه التجديد يتولد ديما لا ريفيرونس تولى ريفيرونس على ثلاث ثيمات ميم ثلاثين نظن يتكومباريت ثلاث ثيمات دونك السيستم ديال ملي كيقارجا ملي نهضر زقلين قبل ما نكشم في تجربه تمازيغ نهضر تجربه ثلاث معين ثيمات ثينا ديما يرفديت كوم اكزومبل باش هذه السنه ثلاثين نظن وهي في باللي يخالف ماشي كيف ومن بعد ناضيه في خالف
يبغى يسقسي كاين واش يخالف ماشي كيف ومن بعد هذه ولا يفهم باللي السيستم ديال لا لونغ ديال تمثلات الناس نتاث اسي جن يتخميم يخالف وايط. روح مس حنيا يعني بالتخص غدا ادرنيغ اني الاستاذ يسيول في اليونسكو نشي طالعه بسين الدراسات يعني يسيول في الموضوع بالك اغلبيتهم تسلنس اهداف التنميه المستدامه غير نغل الهدف فيد اوكز فيد 4 يسول في التعليم الجيد. التعليم الجيد يمروا كاع تيموران العالم لان تقارنت باش يعني اجنت التعليم الجيد ديال الثلاثين الدراسات قارنت يعني للشي قنشره انجم انظم السيس التعليم الجيد نصح السيس يمروا ينعزم نصح باش يعني تيمورا يعني غادي يكون غاس التعليم دا وحدي ادبدان يعني سبورخس ادبدان سلوختنسن يعني لوختنسن الام يعني بس الام باش غادي يكون دي سكن غادي يكون دي سكن طرا كنازن ديفان لا دغا وفريد كسنا يعني خاطر لا تمثيل الاحصائيات قارنت باللي يمارو غير تيموران دونيت وجارن 40% ميدن خاطي يعزمن اللوخنس الاصليه يعني يعزمن سيك اللوخت بلا اننا الاستاذ انت بالك اطفلي يتشر ديك البيئات غادي زوا ديريكت غادي يعزم استعراف ربما وليسين اللوخني داين ورد نوال امس حنيا ارض قلد المسليه خصادينا الحاج برك مادام مسلاي في الاحصائيات سوجا غير بحث الاحصائيات يقرز داين يقرز البيضات تحوش تسيق الاحصائيات واليونسكو تقرير اتفاقية لحماية اللغات السكان الأصليين واللغة المعرضة اللغات المعرضة للخطر إباريس إيباري في 12 أفريل 2007 متى قار باللي 50% من 6000 اللغات يلان تسمى تاين بشاه روح بشاه توكس زيسن 2000 لغة السكان الأصليين تاين قال خطر باش أثاني غيرنا 96% 6000 اللغة يستعملن العالم وتمسلاينش الزيس وتمسلاينش غير 4% من العباد هي تمسلاين الزيس لا ثاني 90% لغته ولا شتيتانت الانترنت ثاني قارن الاحصائيات التقرير اليونسكو قارن 80% من اللغات الافريقيه القاره الافريقيه ولا شغرس هيرا محسوب وطاقناش محسوب الطور ولا شي ثانت دي الا شي نيض خصها زيس كامله خصها ينيغ باللي لا كل سن الاسواق تروح يشتي اللغه توكس اللغه يول بصح خصها غادي نقولها باللي الكل شيء ولا يتغيم الزيس مش مس السورفضيه هث وسن دشو يتسجن تثلين كيان نيرنت يا ديرنا مس حاشي غفونش تقي مازال الوقت يعني المسلاي يد هذه لا اللي تاع ستوريا إلا خدنا قبل لي ديفينيسيون يعني شو التمثيل زي اني نبغى اولاد نكون يا كنا ثنتنيسين هي كي كنت دكتور عاشور كلنا ذاين إيلان ذاين صحان لشي فراقي في دي هضر ذاين إيلان ونزمر هاد المسلاي وعارف اللسن ثم زورت شوف غادينا باللي ثمسلايث ذا شو تمسلايث ثمسلاين دونيثير كليا سانت تجرمت أكلو موال هكا لا غرامير اي لو ليكسيك
C'est ça une langue. Hein. La tajarrumt, une قارصة تمازيغ tajarrumt, la grammaire, comment tu vas faire le verbe, l'adjectif, la conjugaison, etc. L'ordre de mots dans la phrase. L'ordre des mots dans une phrase et qui a du sens, qui délivre du sens. يكسان المعنى. ذا شو تشارن la phrase ديمسلاي. Donc il y a le lexique. تجرمين تمسلاين الدونيثير كلين زمرات نتحفظ زمرات نتلمذ الكغرفاز هكا. Ce sont des grammaires et des lexiques d'apprentissage. نتحفظ نتلمذ الكغرفاز. ولكن تمسلاي تايمات تجرم ثني أخدك ورزريضة ميك ألما تسعد تصاوض تسعد تجرم يركوليا قشيش 5 سنين 4 سنين أكينيا هذا تشغ أغروم هذا تشغ أغروم سي كوريكت تدياوي لو فيرب لو كومبليمون دوبجي ديريكت etc. Mais il ne sait pas ce qu'il dit. زريرة محسوب grammaticalement est-ce que c'est un verbe ماريكش مساغر باز أصحفظا باللي ذا مياغ etc. ولكن تدياوي correctement. Donc les langues, les autres langues, on apprend la grammaire زمرت التحفظ تجرم ثيس ولكن تمسلي تيمات تجرم تمسلي تيمات ذاين أري دون أكويذك ذاين c'est ce qui t'accompagne dans ta vie. ثاقي تمزوار في السناث غادي il y a un écrivain Yonumaru un cas, c'est un Danois. C'est un Danois, il s'arrête le Danois. Je n'ai pas besoin de parler danois. Je n'ai pas besoin de parler danois parce qu'il s'est نظن. يزمر ويتمسلاي le danois. يزمر يتمسلاي الانجليزي، يتمسلاي فرنسي، عرب، etc. Je n'ai pas besoin de parler danois, mais j'ai besoin du danois pour parler. هذا جا ريغ تمازيغت يوكن السيولة. زمرة وتمسلاي غير تمازيغت. ولكن يوكن السيولة يوكن المسلاية هذا جا تمازيغت. C'est ça la différence. Donc entre la langue la langue maternelle, c'est celle qui t'aide, qui est là pour que tu puisses parler. يوكن تمسلاية. وكانت تمسلاي تمسلايين دونيثير كليا مي تحتاج تمسلاي ثيمات تيني ذا الساس تينا يزمرنا كثر زمرات تمسلايا ما يلو تساعد تمسلاي ثيمات. Les autres langues sont des automatismes, ne sont pas des contenus. Donc ثاقي تمزواروث ناد باللي تمسلاي ذاين يسان تجرمت اكو ذاين يسان اموال. ما راه تفضل باغ اكزومبل ثلاثين تمازيغت ثلاثين شاويت ثشنويت ثقبايليت الطواغيغ اتسيتيرا. ذا شي مخالف نجالسنت ماشي تجرمت يونيس. Donc la structure de la langue, la structure c'est la même. ذا شو كيزمرنا ذي مخالف أين كيزمرنا ذي مخالف ثمزواروث ذا موال في السنة المنطق وموال المنطق وموال قبائل باغ اكزومبل قارن ذي فلاح قارن إرذن إرذن لي طواغيغ قارن وين يشودن المنطقة بول إرذن أشاوية قارن إرذن. Il y a les zénètes par exemple qui disent Irten. Donc il y a la prononciation, la phonétique qui peut différer. Mais تجرم يونس أزار بوال يونس ولكن أمكارد ينطق ومسلايني يزمر هذه مخالفة الشغار خاطر الشغالو مزروي وكي ذا مزروي يديتجان أمك يعني القبائل تعيشن ديك ذورار نجرجر ناض ذورار نتبابور لي بابور يشاوين تعيشن دي لو بيليزما اتسيتيرا لي طواغيك دون لو هوغار. دونك مزروي اي ديكا مخالفة كي يمسلاين ولكن ثمسلاي تيمات
تجرم ثمزوت الساس تجرم الساس تجرم ماشي ذا موال خاطر موال زمرت الدويض اول اني مرضي مرتسنو الفضاء الالكترونيك بعد تروح دار وين تيدي سنو الفان اثيد الدماغ هكا ذيني ساهلن اثيد الدماغ ام كي تيبنا الكترونيك زمرت تبنوض امسلاي اجديد امينوث اما هو الاثرار زمرات تبنوض امسلاي اما كنت تبنا وين ديسنو الفان الالكترونيك اما كنت تبنا زمرات ويدرا وولدي ثنتلاني ما مزافي شو تروح غير ثنتلا نظني ولكن والله نقل سمح لي مس بروفيسور نقل خاطر كي سوف معليش تولي باللي توجور ما نلحق السيمات نبغى نقل القرن القديم نبغى نيني بلي لو ثرار لو وجدد لا ما ينوف استدر اسمح لي استدر ما نقدر ماتيرنيل توثلين فلاس لي زاني نغزي ثورة لاش لا لونغ ماتيرنيل دي بالمعنى يدين اوموجين كمكان خام حتى مزور تيسنى تقلق اليونسكو كي غاري ثورة العمرين 50 سنه جامي وصل لي غنوسين داين لي زي ستاتيستيكيه باسكو ستاتيستيكيا كي كوم الجيريان كوم ثلاث مسليغ تشاويث العمري ولا زري غني اليونسكو كي يخدم لي ستاتيستيكيه لاني عارف ندي قال زيك تمازيغ تتفكى تمير 103 مازيغ لا نيك كمل برك سامحني خصها كاين غير الحاج برك ماشي قد نمشي لي ستاتيستيك يسيغ ماشي في لا لونغ امازيغ لا تفيد ان اكزومبل فايدا ان اكزومبل نو فهم غايك يميرال لي ستاتيستيك كيدفير البيرو راك نكني باغ اكزومبل في الجزائر جامي نخدم الاحسان سكشم ديس لي فاريون تاعي انا في ثلاثه ان شاء الله نسلم الشيخ زاد هذه اللي خاطر لا نخيل لا انت فيهن حتى ثلاثين في التشاويت ناني جامي زريت ثلاثين في القبيليت جامي عايش تقريبا دفير البيرو 80% هضرنا هكا 70% هضرنا هكا نند باللي ستاتيستيكا يفو فير اتونسيون اسمح هذه برك كامله هي السنت يمير ما نخدم في ثلاثه يمات دوك القرن كواس 2021 مازال ننتقل نشني الستينات السبعينات يمير ما نثلاث ثلاثه يمات هذاك التحديات اللقا يميرها تحديات نمير اللقا تشقر غاك الزمرغ نكي قشيشه تاويثي ديما ساس تهضر اسكشم داخل تخدم كوميكس انجليزي ودي الحقره تروزون ديال الانجليزي مي المشكله اللي قلنا كيقرا ما يلا قشيش يقر ما السنه ينط يفكيس ما تشقر ديما ربط خدم غساغ جار اغي تيراز وكثو ثلاث ايامات ديما نطلق التجميع استدر نكي ثورا خص يديو ثلاين هذه سكشم ليكسيك يخدم شو تفخصد خاطر يتفرج 3 سنين يما قداش جات الصالون دير في ثلاث نظام مي الحاجه اللي نبغى نيني اسكو يميري تخميم غادي غير تخميم ذا الجزائر تخمم ذا مازيغ اسكو التشا مامي السنتا فرانسيس نكسن غلعب نروح فرنسا وفي خنسيت مورت نيشاويين تنها فرانسيس سين شاث شاويت نغتا مازيغ بصح ما في الصالون نستفخت امازيغ مي تشني يميرها انت لاني زملني كان فوالا استدر ذوينين تحويج اسكو نتخميم سوينين ساعه خاطر ما ينتقل ديما القديم غير صعب لو شي بغا دير نو تنمير كان نهايه غاس ديما مرة تيليزري تين كان لو يهضنا انتاج انت وسنجنا ساقلين التوالين نسنت يكان لو يهضنا ساقلين مجري النسن تجهنا نغدنا كان يضرغ كان لنا ساولا سرسنا اراتنا تاوي ذاك لنا اراتن تاوالتنين هي اتجهت تاين تاوالت نسن نيض باللي نوكني لانت تيمورا يخدم انتورا الماركتينغ الا كلش الا غاس الا مام كتوت لايت نزرا باللي كتيلي يزري تورا اسمي ديرو حق شيش اسمي تجيما سامي دينا نحالي ادير في التوت لايت نظن نكي غوري ميس نولت ما اسمي دكش معرو خمس زيق عمري يساع 4 اسمي دكش معرو سايدي ايدي قارينيتن ينيتن ستوت لايت ماشي توت لايت تايمات يساع 4 سنين مي يرفد ينيتن ستوت لايت اشكو يتوالي تيليزري يتوالي لي شين النظن يرفد توتلايت ني تروح حاس توتلايت اسماء دي قار انياقي امل لا يدين الابيضنا اللي قار الاحمرنا نكي قار غاس خاطي قار غاس اكا انيا ملال ستوتلايتيك ومن بعد هادي توغال دغر توتلايت النظن
دونك لوكني الماركتينغ دو لونغ اما كاد نسلحو تلايتين شو دنا ثيولت سيارات الى قادي لينا الى قادي لي ماهيل نوراش قلت مزواروت الى مزيان اكد وقيت واليني اكد تيليزري اشكو لين غفق نقداش مكان تولي تيلين الاقتشاف تين وهلا بالدماء بوسنرني بونش تقاعد نسيوط يمي اولاد تيولت سنرني ثلاث ساعات دور بونش تقيا اكزاكتومون لو شو قبادر نما استهر فونش تقي كنت كمل عارفين دينا مسك عبد الله خطر ينيش مسا 10 ينيش لا تسلين يثدون نقرنت تاقي تكليوم مزروي تكليوم مزروي ماذا شو ينزمر ثورا نخدم يوكن اي غرين قرنت خطره اكني دينا عبد الله الى الماركتينغ لينغويستيك ماركتينغ انتو تلاين نعم حيزنو زوين انتو تلاين الساقيه تاقليزيت سواق دونيس سواق تسليت هما ظل تشميراس نرودا خطره مقرب ثيغا وسيوينيا يسيديرنا كني مذانا ذا شو ثورا ماينا ضرب ثلاثين تمسلاي اولا ذا موال تجرمت تيكثا ثورا إلا نخمم أنا كدينا مثلا عبد الله أمشي يوكنا نسحبي فير غف تسلاينا نيكذوذ ناكي نصلين على لي لونغ اوتوكتون دي بيبلز اوتوكتون ضاع سكواس 2020 ذا سكواس تسلاين نيكذوذ نصلين دي بيبلز اوتوكتون ثورا إلا نخمم يا اليوم نسي ثمس أمشي راهي يسحبي فير غف تسلايثني إميكس لكني ثيك الثم زوارث نعطو ثلايني إميكس لكني ثيك الثم زوارث هذه سلعة سنة ثلاثة مكرايس حبيبة فلست نكون يعيني عيرزن الساعة هث تمزغ تمز تثلينا جيا تمزغ ناتنتالي وين جيا أميش رانس حبيبة فلست ذا ما هي المقرن إلى قاس كندينا لقنا سيسن فارني مقرنا تلاقاس استراتيجية ذانا رزاث يمكن سوزكا أقشيش يتروح هذه ولي هذه مسلاي ثلاثني تولي زريع خطر ثمسلايثيس وتمسلاي راه ثلاثيس وتعدى ركني تعدى ثلاثني النظام إلا كان سيوضار وسويرني خرصون يوقشيش مشطاح يوكني نسحب غير خطر إلا لا لا لونغ دو موند لا شنويث لا انجليزيت مي لا قوم ماهيلي وكنا نسحبي فراف سوسلي لان هذا ما تصرف ديامس هذا نزمرد نسفيدي ثيرمين سنه الاكسبيريونس سن دو سنرنينس إلا كان مقلع ثيرمين سنة روينا خدمن إلا كان مقلع روم زروي إذا غنا ذا شيء قدرنا مزروي يمشي لمي خاطر ثورة إذا غنا الساقدني يعني ثم زيارة الدار خاطر تعدد القرون ذا مزروي عدن العوام ذي سكواسن عدن التاليين ولاش قيم ذي ثواشولث كني ديالنا مسحاشي بصح تيني تثلاث ثيمات تينا كني مسلا ذي ثواشول تيني مسلا تيني سيس تخميم ذاكني يوغال ما كني ما تروح تهضر ثلاثيك يوغال ما كنا قلا كديني اقلي ذا وروح غير يقرا حمل مزروي ذويني ضرنق مزروي ثورة مي ثورة يبدل الزمان يقول يسد تهليث النظام عند لا موندياليزاسيون هذا تساوي كلشي كوفريديس مشينا نسحبي فير فايلنا انو غلمت تهليثنا وكند مرد مسلايض ستثلاثيش هادي عقلي ذا كلي زيشني كلي ساكن ميال نقرض قصدي الحاجه هذا باسكو كان نروح لليونسكو البيت نسنا مسمزورد يخدمنا السي حبيبه نتو ثلاثيمات باش انا عجلي ثلويث ستادر باش الحقره يجي غروف فغي ادو الغمس ماشا ما تصرف ضيا دنو غير ويجي شفو كان غف ثينك ماشا ما نقيم كان ذي ثيولت ذي دور الساعه غزال الساعه ثيولت ذو سنان ثلاث سيما ذيك امس حني مي شذا الماء ذي ثيولت تغمسان على اعلام اتصال يمي انشتقي هذه ساعه زال مقرن ذو وين يشدن غف وسحب غف ثلاث متى هذ سنانينس
قريب نشيخ غاديني اننا الاستاذ يبها ابدا نسلم يعني اللغاتنا باش يعني انا حافظ غيفس يسيول في التسويق نغي يسيول في الماركتينغ يغلب يعني تيمورا دونيتو نجمنت نغزمرنت يعني ادرن اللغات نس تيم زوار يعني كاع يعني لو موند اونتي سوس عزمس مني نشني ابها مادام يعني لا غنغلب من سيول في اليونسكو لا تمن اسعزم يعني اللغات تخبين سيول في الجزائر من سيول استمرتنا الا غنغيمو تقريبا كاع الجامعات تقريبا يغلب الجامعات داني الجزائر لنسعزامن يعني لنسعزامن تمازيغ الا غنغلب الهيئه تخيبها غنبسي الهيئات يبها يعني ان نستثمر ديسنا يعني ان نستغل باش نسجور يعني لغتنا المحافظه الساميه اللغه الامازيغيه الا غنغ دستور مجار يعني سيول ستامازيغت يبها يعني ان نستثمر بسيولو باش نسوق يعني اللغه للاسف ان تغاضن الا وسي يغلب وسي خص غادي يستثمر يعني اللغه الهويه يعني باش يعني غادي جدي الصراعات جاري الجزائريين جار يعني ميدن تامورتنا بصح نشني ابها نجي يعني التنوع ديك طرا باش نستعزم يعني لغتنا نشني غيبها يعني نعمم يعني التجربه ونستعزم تمازيغ كاع الجامعات تقريبا تمورتنا خاطر تقريبا كل ولايه تلاغرض يعني تمورتنا الجزائر تقريبا ديس غاسك لهجه دايني السلامه ديالي غرزات كمل تكثين خمس نحاله ما يتحدى انا ساقيا نغد باللي اليونسكو ما تقرا ما سافي لذا ما نظر ما تثنى في ثلاثينيا ثيمه ما نخص خاطر باش نقدر في اول المس حني استدر باش نك الصراعات ونعيش لهنا ميرا استجمات التلويت ميرا ما نروح في تمازيغ زيك نقرا تمازيغ ديال الكول ناخذ تمازيغ ديال من داوت نرد الدستور الا نخير لك قرنا كماه خاطر ثورة الوقت زين ما نلحق نسكشم ديال الدستور ونسكشم ديال الكول نزمر نحافظ في اللسن خاطر حافظ مزورو انت ذا غرباس حافظ ويسين سو لو بلون بوليتيك سو لو بلون جوريديك تخدم ديال هنا يميرا لو كان نزر نشني خاطر ما كنقرا يمكن ديما نهض توثلاي في زيك ني خلاص قلاني لا يعني قاعد تيمس توزد تشا الغابات قيمت كرا نشجرو قيمت راه السماح مين كني ثورا تخمم سيتويان جزائري غرزات دونك نياز ثمازيغ نياز تعرف الدستور في الله نياز غرباس توقرايت وخدم ديال زيكزاما دونك نفرا دونك فين يعني انا ثورا قيم ليكولات الصغر وليكول مثني ما كاينش حبيبر نشكدو في غان اكزومبل غالين المدني وذورا دي ديبارتمون تمازيغ السيناريين دي بون ريزولتا نخدم سلمذ ناس حفظ ثلاث تمازيغ سلون دريود الانترنت الانفورماتيك لانه صح ما باسكو تشوفها مزيان مشيت اذا بروفيسور ينايد وشي ناس الكتاب يبها ديس لي كولوري تخدم سكا صوت دي سكي كوم ديور هذا قريت انك ني با اوتيل دونك ليتيليتي باش قرض نجبد في التلفزيون نجبد الناس قبيله في يدير كراسا يدير نقرا ليستوار قرا كما شاوي قرا بليتو اكماينو الشاوي هذا رايك ودراري اون شونسون توجد اون شونسون تمازيغ توجد سور ليستوار وتروح لبريستوار كيف الراس دم الطوسين قرا كما قبيله السوله غادا شاوي السيا كيف قرا كما ترقي دونك هي كل تيغاسيون لا شونسون لعب معطوب غنزر لي شونتور مقراني خدمن جو نماسين العباد اللي كسن ثلاث تمازيغ ثيمات اترافير لا شونسون دونك نكتشني لو قال التكنولوجي الزمانه خاصه الانترنت خاصه شو تنقل على سبب مسني يعني ماشي ودي كرنا يخدم دون زان كادر بيان ديتيرميني قيم اليونسكو نشقر الهدف الناس نخصنا نعيش ديال هنا نكزريخ ديال هنايا ماشي كدنيا ماشي نقدر تشوف تروازون يقرا كيكشم لا خلا كراش اسكو سا نزري كذبتنا اللي كراش ماني السينارات 30 تمازيغ في تين دراري يناير افيك اون شونسون غوغا ميمي غوغ وفي غيون داجرتي جاريو غير سيليس والسينارة المازيغ إن يا خويا بنتي راهي عاد تهضر مازيغي قلت له علاه قال لي تغلي لي غوغا ميمي واش معناها غوغا ميمي غوغ سان شونسون معناها ترافير ليكول ترافير لا ماترنيتي اون بو نربح غزاف
لا شونسون تاع الصواد اللي يزيد الصواد عطى الصواد يزننا لو ميساج. في لا شونسون دي خصها نتشنين جيت الغرب الجزائر الجي تعيضنا انا شنويين نتمسلاي الشنويث لا نتشنين نتمسلاي السقبايليث سقين ما قارنانا باللي نتمسلاي الشنويث نتشنين غارنا غا شنويث تمطوطي 20 شنوة اشنويث en 1979 il y a le groupe Chinois. Il a été médiatisé. C'est la première fois. Tamsworth, c'est une première. Le groupe, c'est que جيتنا القبائل جيتنا القبائل ولاش الكل الجزائر يعني خصها ينيغ باللي الغرب القبائل مدحن تغنان يرينا جروب ومن بعد لي ميديا ولا اننا قارن في نتنين نتمسلاي الشنويث الور كون نتنين نتمسلاي القبايليث قبايليث ماخ خاطر نتنين دي تريبيو ديال القبايل ذين غرنغ باني من ناصر غرنغ زاتيمه غرنغ عند فلا تيني قسو سعنا سوطس غرنغ الكل جوايهني نتمسلاي كيف لا غير البحث برك انا يني واسمو بني صليح تمسلاين البليده قشريعه اذا نتمسلاين شويه لا ديس قليل لا ديفيرونس برك قرناس اصل حيث تعيض ناس اصل حيث الوغ كيفي نتنين نياك خصها ينيغ باللي لا شونسون بحال ما كنا هكذا لي ميديا بحال ما كنا عبد الله تورارن الدور ذا مقران خصها غتولي غثاني هندكورا في متاين بروفيسور اسيول يماثنا لا لونغ ماترنال غير تمسلاي نتنين تمسلايت كوريكتومون تمسلايت لو فيرب والاخر لاجيكتيف وكل شيء تغي ما سيش الحاج برك لازم اتناري لازم لازم هذا في ليكول جو بارطاج متاينا بروفيسور كان غورض غادو على المس بروفيسور حشيم المسلايد كان ما قبل هشام غار ذويت وين المسلاي كان غفوس كواس جوج 2019 ذا سكواس ان توثلايت ثيمات شي زمر تفهم الضا فونش تاكي بعض الوقت المسلايه في لي زورغانيزاسيون انترناسيونال دا شو خدمت خاطر المسلايه في اليونسكو ايتترا ميدين يسعى نزل مقران لونو يعني لو سيستيم دي ناسيونز اوني الجناس يدوكلن قراو الجناس يدوكلن ils ont décrété l'année 2019 ذا سكواس نتمسلايين دي لونغ اوتوكتون des langues maternelles ثمسلاين بجذوذن ثمسلاين تيماثين يوكن pour les protéger. Alors l'UNESCO qui est l'organe يعني l'UNESCO qui dépend du système des Nations Unies, qui dépend de l'ONU, qui s'occupe de la culture, l'éducation et la jeunesse et la science. Alors l'UNESCO a décrété, il y a eu des actions من تصريح الشغال ثم زوالو في خدمة اليونسكو يدسوثرن دي tous les états يوكل ترجمن pour traduire les textes importants de l'UNESCO, les conventions, les déclarations, les conventions internationales, parce que l'UNESCO, ça des langues officielles. Tu as l'anglais, le français, l'espagnol, le russe, le chinois et l'arabe. Donc, l'UNESCO a une acquis de tsaro. أثيد دافد دي سفو اليونسكو أثيد دافد دي ستة مسلايين ناقي دونك إذا يتسكي تعرفت
Par exemple, pour le centre Nord, qui s'occupe du patrimoine immatériel des frères, la convention a كل سكواس تنترجم 6 مسلاين كل سكواس. الوغ سكواسا ناد باللي الا خاصك نترجم 6 مزيغ لو موندانغ لو وولوف لو سواحيلي لو زولو لاماريك اسكواس نظن 2022 تنترجم 6 مسلاين نظن. دونك au bout de 4-5 ans الناف باللي ترجمتي 50 60 مسلاين تفريق. الوغ بوركوا سا شور يخدم هكاك خاطر كي ندينا نوتر كوليغ عاشور باللي il y a des langues qui disparaissent كل يوم كل 3 مسلايث يكتب 3 مسلايث ونسارة كي نا با دافنيغ. لا غادي تمورين هذا التفريق تبدا مسلاين تمازيغ كي سون مناسي. Ouargla, le parler de Ouargla est menacé. Le petit parler d'Elouad est menacé. Donc il y a des parlers qui sont menacés. D'Ithmazir. Ayakin ou il a qara d'Idron. Ou il a qara Thimslayin Tmourth Azmthen. يلي وحدي لقد تدر تموت مسلايث Thmourth. Thmourth Bunti Lilis, un État souverain, un pays souverain, un pays indépendant, mais il laisse mout مسلايث ذيس غاس مسلايث ني هضرنت تمسلاين 10 لاعبات. On n'a pas le droit de laisser mourir ça. C'est un échec. Si une parole disparaît, c'est un échec. Regarde alors باللي امزروي نتمازيغت امزروي القاين نتمازيغت. مرة تغرض مرة تنادي فلاس تفض باللي تمازيغ تسعى الزهرطاس شغار خاطر تبع مزروي نتمسلاين النظام مزروي لو لاتان باغ اكزومبل. il y a 2000 ans plus de 2000 ans il y avait تسلايثني فرعونا qu'on appelait le latin. تمسلايث فرعونا تمسلايث le punique le phénicien. Ou si on prend le latin, c'est différencié. Le latin, il y a Spagnolis, il y a Francis, il y a Italianis, ou كل تمسلايث هكي تتبع فيريديس. en marchant. ثلاثين كل يوم تتبع فيريديس. مرة الحونت بلوس تمخلفنت. هكا. Il c'est pareil. Tamazirt là, Gwazer Mzrouy, Mzrouy Akrim, Atas, Lqayin, c'est là où Tamazirt. Tamazirt, il y sur le Libique, après, il y a sur Stifina. Tamazirt, il y a Sissiwa à la mer de l'Atlantique, Sigouagarakel à la mer de Sahara Mqrant. ثقيل يوث تمسلايت قرناس تمازيغت ثيراس au début c'était le libique ومن بعد تغال ستيفينا بروغريسيفمون. ولكن مزروي نتمرثنا يصاوض ارمي دي جروب هكا se sont isolés pour des raisons historiques. يعني نتسوغالا الشهر يعني يشاوين قيم ثمورث يشاوين القبائل دي ثمورث القبائل اتسيتيرا يشلحيين ترقيين. Donc ils ont évolué par rapport à la langue latine, l'espagnol, le français et l'italien. Et ça, nous sommes en train de refaire le chemin inverse. On a suivi un chemin de différenciation, d'isolement, à partir de nos indépendances et de la lutte, du combat, de chaque période. جرز ضامت صورتي غامس إيميا الوقت ذويني غادي دهمن استوزل كان مولو شوادي أمسلاي من نوع المزيان يصاوض آرميا تمازيغ ثسا les langues nationales et les langues officielles. Des morceaux الجزائر المروك وإن شاء الله un jour ou l'autre utiliser Tunis ou utiliser Libye. Alors, ثورا نزمر نثبع أبريد النظام. La route, le chemin menant à nous-mêmes.
يعني نروح سيتشاوي ثقبايلي تشنويت ثمزابيت اتسيتيرا يواكن بروغريسيفمون أن نبنو ثمازيغ نغال ار ثمازيغ ولكن ثغالي ار ثمازيغ ونزرى راه مكان تنمرت مسح شي ما تسورث وكان صح ذا غن هو نبقاو الحرمه ما ولا دغا فوس ذو كل دحيا كان وليك فوس ذو كل انتو ثلاثه انت مازيغ دو سملالي الناس دو سنارني الناس دو سطوقتي الناس ونتويرا هذا كان سقمو وني انتي موزغا نا لو اش سي ا ويني قبدن صوت صاف لقدي شقيا يمي سكسكواس ان 90 غير ثورا الدقس لقدي شاف هذين نتو حساب راه يكتو خدم ضا ونتويرا ما استهار طاس قد لسان قلان غادي تمكارضي ثقيا ذاين دي فرون دي فرورين وسقمون ني تي موزغا فقرويس مسل هاشمي الصاد غير ثما نياقل ني السومثا يمي انشتاقي هذين دي فكان تفثيل تيك ساغان تفثيل فوسنرني انت مازيغ ذو جماعه ني مسناوني قدش نغفويكي إذا وجد شوية القديشة ماجي ذا صحفي فري كان عرف ثلاث تيريريث نوزل هي ثلاث ذي ذلس أمازيغ ستنثالي وينيس مخلفا ذي الجزائر يتوسقدش ذي الجزائر هي نتعرض ذاك خرصوم ميال سكواس نشوف موال ديال ثنثلا مس سترقيث مس استزناتيث خاطر ثلاث زوار ذوي هي كانت نجمع موال نتوثلاين كني دينا مس حاشي تجرمت ديوث لفنيا تكثيوين ذي ثمازيغ ديون وفريد كان يتساوين ذا موال ني ثورا يكتروحون ذي نقر ذوي ما قارن نقر نتوثلاين ما نقرو موال خاطر ثورا سا قبيلية هاث ويسعارة كرا الحجر غورسي سيف كاريسم سيدي وين دا النظام بدنا نجمع موالاكيا موال نتنثل يلثنثلا سينا كينا ديس القديش ام قران القديش هاث نتكدي ميثاقارات ديالنا كا ديدان ذي ثمن داوث القديش يسال تخدم يا كان مزوارو تسالي موال ام قران تمزع موال رئيس دوكلنا اموالا تنثاليوين يوكن ذي يسهل ونذي ارزاث يوكن مسفهما امازيغا اذوالنا تمسفهما نقول غير سماد اقبيلي ذو زناتي ذو شاوي ذو ترقيا اسقداشن يونم اول ارس قداشن سينا كن ديسو مسفهم نقول غير اسم مسقاموني انتي موزعه يسوفض يدليسن مي ذاينيز تساوينا كامل ذين الا قلنا ذاين الا هذا مذيا مذيا مس صديقي ذوياض النظام وياض مرة مس نحالي مس صديقي مرة وذا ينخدم يا كان مس نحالي يخدم القديش القرآن ذي باتنا ثاني في الدار فقراوي نوكزدو انت ثلاث ذي لسه مازال ذي ثمنات نوراس ونيك الصوض غاري ماضي قرزن سواطاس الصوض غاري ماضي قرزن عطاسي جا يحيس حبيب عطاس القديشيس كان من هضرت كان عرفو موال يسبب عطاس عرفو موال تشاويث مس عبد الله صديقة أنا صار يقصدو أمينو تثليثي ذي تم راست صار عندنا ديس قوسني سيم زورا مازال القضيش ديالنا يقصدو يقيد عني ساعة أتصل دي جماع يقصدني مرة إلا ذي ثوفيرس ذي زيوزو ذي فقايث ذاكي ذي الجزائر ذي لاناس مازال نسالم هاد النيكس ذا النظام خاطر ذوكيني ذوكارا دي سالين اموال نين تنثاليوين تسقاموني تيموزغا هاث القديشه كو سوفا دي سوفا القديشات نيك خدام ما رازد خدم نقول عندنا ما راز نسلوين تقدو ذا تسليث ذي السمازه وين راه فيك نفوذ هذه فيك نفوذ ويدي يتنادين يسداوانين لدغا خاطر الى قد سن الرزالي وين يخدمن خاطر ثوري الى قد نعدي روسوير ني ديالنا لا كاليتي نعم بركي ذاك نسقاس السوير مقرن
كني انا رسي ثلاث القديشه مقران دا ماهيله مقران شوكا يا اليوم ذا خدم ذي ثماس يا اليوم ذا خدم ذي ثماس ثلاث ثيمات داغني لا دوز فوق لا وهي مقران قلان يظل قشفان سن 21 فرار كان ذي ثما نشلف ذين قلان لغا ذا ماشي هذا ماينوث ما نزمر دنيني سقاموني انت مزغان كنا نسعى كان هذا نسفوق السير على انت ثلاثه انتيمات يلسقوس الوقت ذي سويد غادي عنا وكنا نرزو غار ثمناضيني عندك ني صراحه ثما ثما كان ثوغال ذي الطرف ايوا كنا اسنا رزال كنا كما فوق في فيلينس ادنا سفقنا انا كنت ساعه ثمناط ناس قوساكي نروح على الشلف الشلف ديالنا ذي ثمناطني كان دينا ماس ذي بني حوا ذي بريره ذي زبوجه ريدي ساكي تاشتا هضرنا اما ذي ثمناط نشلفنا ذي ثمناط عند فلا ريدي ساكي هضرنا اين ما يقارنوا فيها قبايليث نكون نقارس انت شنويث ثمناط كويث ثمناط مالون الجزائر وكنا نفقنا خاطر الا القديش داغنا ديالنا لا القديش تذكري وين تذل سنين الا القديش يسلمذن الطاس يسلمذن قلنا دينا تمازيغ وكنا نفك فوذي وكنا اثن السفغص نفك ثفغص يسلمذن ذيني السلام هذه اللي غرزات امس طهر امس صديقي امي اجزو نتمازيغ ذي تمناس ذيني قلنا ذا ماينو سهث شو اكسا داخل لا دغا ويظن زرارا هذا شي كتدون داخلين نس ريني اختن ميرتا اجزو امينوت نسلمد نيد لساكد توتلي تمازيغ ذي تمناصد اجزو امينوت انت اللي سلمعونا نماس نحالي تنمير تا مقرانت ادنيني باللي تنميرتيس مليح ستوسدا اشكو يتعاونا غدي وكنا نسلحوا كان نسلحوا اجزو امينوت نسعى الى المدن غارنا سويره مزواره كد سوير ويسين ليسونس فورماسيون ليسونس نسعى الى المدن يدوسان نسي تيمورا ماشين بون عدني ماشي تيمورا مي الولايات مخالفين نسعى لولايه نضرار غرنا يزناتيين نسعى مام مزابيين غرنا كاكزدواكي يعجبس الحال اسمي نصحفظ سنستترقيت يمسلاين ناخذ تلايت نصحفظ سنتيرا ستيفينا صرفتي نوكني اكزدو كي نتمازيغت نسارام سياغ رزدات ايني دينا ماس الطاهر هذا دي لما اطاس نويني لان كتمورتني ترقين مره هذه اللي داغن هذه اللي اسل مداقي اقرغلان هذيك شمن ولادي ترقيني لاني كتيمورا النظن انا غي زيغني لاني كتيمورا النظن انا تفريقت لوكافاكي يوكن هاد نسعو سياغ رزدات لا فورماسيون دو كاليتي انا دعاون وقت نعاون داغن انا دي لالن غاسني لال ما كان ذي الجزائر تفرغ في موراها النظام أدنيني باللي أجزدوا أيام لا تلا داغنا يوتيكتي نخدميت واحد ما السي الهاشمي عصاد بروبوزي لولاد دي تولدايا أجزدوا كثامورت نادرار أي غير شكون لاند لنا داغن سنة تنتالي وين تمازيغ تترقيت كود تزناتيت كثامورت نادرار لاني ترقينا كود زناتيين واحد تندو فاتيلي داغن تندو فاد تحت الحسانية يسمى تلا الخدمه نتمازيغ سياغ رزدات اين دينا داغن ماس سليمان حاشي سنفك ازا نقرا يولا يتوتلاين غي تنتلي وين نتمازيغ تيلسي وين نتمازيغ لي فاريونت نتمازيغ تروح هوني انت تقرقر انت قورقلا قوات شوف تروح هكويت وفيغ ريسامون يوان اكريفا يخدم الدغف الحساب غوري مازيغ نوار شوف يخدم سد
على حساب يقن السن سموس يسمى امتى ترقيد ماشا ورتسيننا راه امدالنا كينا نورسوف سما لو كان هذه اللي يقصدوا دا غادي لينا المدن انتريسي هذا خدمه دي اموغن فوانشتي هذه الحاجه تاع غوسات الله كبير وثلاثي بس ستيكني ديبارتمون مازيغ ثباتنا خاطر غادي نغراي وسند ورا مازيغ يعني ورا سينارة مازيغ سي بسكرا سي جيت مسيله وسند غرنا غنوين مام ثوراكتنا ليسونس انقز ملاد نديس المذن ومال بلا ما تو ليكسبيرونس ياخذ الذي تيزي وزو سند ورسينا شات مازيغ وسند سقسمتينا وسند سيميلا انقرن دونك هي ثيث لا يعني كذا سقسي خص ديني غير ميرا لا سيتياسيون سوسيو لينغويستيك نزير اسقسي مسناون اسكو زمرا اللي سنتو ثلاثه يمات بالتخص غاسين استاذ نغ وسيله يعني يسعزم الجامعات نغ ان الاستاذ اللي يسعزم الثانويات دخ ديس الاقبال يعني سميدن باش هذا تاسي تروحون ظهرا يعني ديكيش هذا واحد يعني الا وسي بالك خاطي دشاوي نوض قبالي نوض مصاب نوض درقي اتفد يعني يتهمى يا سدي المد تقبل تشارك امذيا تسميتنا على بروميير بروموسيون لو ان اس فوالا مقرن 90% ذا عرفه ولنا ودي تمسلين تعرف ورا مزيان ودي تمسلين تعرف ثقين الجزائر معناه ذوي ندي فانا بروميير برومو ليسونس ذوي كي ديفون الحرش يدي واش باسكو زيكني ونسعرا ستاتي ستاتي دو لا لونغ ستادر سيك لا لونغ ماتيرنال ثلا بلا مزيتك بلا مزيتي ثلا ذي يمات نهضريت مي لا لونغ ماتيريال سوغاسان ستاتي بوليتيك نيك كوم ريسبونسابل ني حد يبغى يخدم يزمر هذا يخدم حسب الدستور حسب القوانين يزمر هذا يخدم ذي تلويث كنا غاك دي ميرا يعني قرا غاك ثورا قشيشه مزيان ذي ليكول إلا دي ماتيرنيتي سلم ذا شو ذي يناير ذا شو ثلاث معناها كان ويسعرا بروبليم نقول انتو ماست ليدونتيتي دونك نبغى نعيش لهنا جار يمكن ثورا سنتو ثاني قلنا دي الدستور تعرف تمازيغ نعيش لهنا ونخسن رين السن ثلاثين يضرب بي قلان ونقولش السي سنت مي ذوي بيتنا مي لا يكسي هاد الكرا اتعسي غذيك اتعسي ذي كشي خير نكي خير ثلاثين كوس عن تزال ثلاثين كوس اسكم لك شرابك نطرون نستيول يعني نستيول في الكوتي نيجاتيف ان الا وسي خص ادي يستغل يعني الاختلافات باش هذا يجي الفتنه بصح الا وسي الا كيش رايبها يبها امتش الا وسي خاطي دا مازيغ بصح عشيني ماذا بيا اد المدغ سلم دي توم زاب سلم دي تقباليت سلم دي تشاويت باش يعني اتسنغ بتلان تمورتنا يعني كل كلوغت يتسلمت شراده جديده يتسلم ديك الثقافه التجديد ديك يبها باش هذه يكون غنقن تعايش تمورتنا زين يقرز داش تلقى مسحه شي له شو دار نزتوز اللحظه راكيا استوزل كان مسحه شاميه ما بالوقت بغيت دينا يوثتيك نظن باللي ثم سلايث سي ان كونتوني et un contenant. Thème slate, c'est le contenant. Mais ce que la langue contient, c'est la culture. La musique, la poésie, la pensée. Il y a le patrimoine. نا اوكس نا اين راك ديكن سك مزوارنيك نا سك مزرويك ذايا سي سا لو كونتوني دو لا لانغ الوغ دا شدني راك نزقد لي نغد باللي تمازيغ تسع زهراتاس خاطر 7 ابريل 7 تاك مسلاين تقديمين لو لاتان ولكن الا نتسافي قلنا نزيد دونيس هسا يقوالن سافريد النظام تروحون سي ثلاثين غير ثمسلاين تروح سي ثمسلاين ثار ثلاثين ثورا ثنا تلحو سي ثلاثين غير ثمسلاين أم كرا يلي وبريد النيا يونور يزري
خاطر ça dépend du contenu qu'on mettra. يعني ذا شو أراد نيني ستوثلايين يمكن أن نبنو ثمسلايث تمازيغ أراي الحون سي ثوثلايين ذا شارع نخدم ذيك سنت. Alors c'est ça le développement du patrimoine et de la culture. خاطر le patrimoine ثيجميو نغ أوكس هذا لسان نتسا أراي يفكن أوذم اسم سلايث. Donc il faut du contenu. Ça va rester comme un espéranto. L'espéranto, c'est une langue conçue par des savants, des linguistes. qui n'a pas eu de lendemain. يعني الساعة وتحفظن والساعة وتسنن خاطر الساعة شارع دينية. Elle n'a pas de contenu. Elle n'a pas d'âme. Il n'y a pas de contenu. Tandis que Tamazight, elle a un contenu. Et c'est ce contenu-là qui est dans la culture et le patrimoine. نتا راه ينفن أن الحون قبريد اليوم يستساوين سي ثلاثين غرث مسلاي. ذا يعني السلامة ذي دكتور عاشور من مسلاي دغا في أماكن غير الشركة هاث ومزروي هاث وسن من زمار أن السيوض غرث ثلاثين يا ذا الشركة أماكن غير الشركة دغا ومزروي تنسدو كل يوكل توال هاث ذيوث. شوف باش نصيوض مسلاكتنا باش حقيم لازم بحال ما كنا البروفيسور لازم اعوض ليكول لازم مسلاكتني لازم ثاني هيدي كور هكذا تقاليدنا هكذا الباتريموان لازم هيدي غرس الروح لازم هيدي نتاث الصوفوغ زيس نتاثت الصوفوغ الروح لافي خصنا الحياة بنادم يتمثلين الزيس بنادم يقارن الزيس على خاطر اللغث سيول نتقبليه نتمازيغ لازم هيلي غرس الأسس غرس أمورث هيلي صح باش تبقى بناء فلاس أمورث هلا قيم تنين باش أتنعدل أتنستوى أتنسق مليح باش انطاق أتنصيوض ليكواش باش هاوض ليكواش ما تاونيت ليكواش هو لا مازيغث أتناف الكل مكان الجزائر قارن ذيس صغارن ذيس باش نعوض الشيني لازم أهيلي أمورث صح باش نزيس أمورث صح أنسوجد بحال ما كيقار ديجا خدمت ومدوكلي تيزي يمدوكالي وثاني لان الكل الولايات نتمورث باتنا تور سامحاي على بالك تور قرفي وزرخ ميك تمسلايد لان يوالن بحال ما كنا البروفيسور نتاني ذا غيطفن محل السيما هذا زرع السلسله سي بور سا عبد الله يسترقيث يستقبلي شفتي الشاوي تستقبلي وديت بزابيت شدني توثليث تيشت باسكو دي يوثن توثليث ديني خبرك باسكو شيرشور يخدم 3 سنين لست لانت دو ميثود سوا كل يجي يخدم لا فاريونت الناس ومن بعد المجمل الا يجي قارك خاطي في اون فاريونت واصنع نرنو نشد بروبوزي غوسا دوير فول المسنه يقاك ثمازي غير الزهر لو قايل لا لو نيميريك ميم لو باتريان نيميريك لو قايل لا مونديال ستادر يميران كي تحوس صغار شاويت نيك تقبليت نيك ترقيت نيك ما كيخدم ان لوجيسيال ما كيخدم اون ابليكاسيون سيد بركا ولنيك ما يعاود يجيني هذا شو ثوي ستادر لان دونك نكس لي دو ميثود كلان اتنكس دونك اون بروفيت ثيولت اون بروفيت سي لانفورماتيك الانترنت تشيميرا زريغين المذنينون ديبارتمون تمازيغ نباثن غرسنا قراو ولياني قراو نتيزيوزو بويرا تلمو تمسلاين قال سنس تمازيغ خلقان لونغاج نيغ ثمازيغ ثيمات الكترونيك
نولى نخدميت الزول فلاك ما التهليذ ما التهليذ تنقل الفيسبوك فوالا زين كشمان ذيك الزواين نسعى الزهر دينا ماسنا نسعى الزهر نسعى الانترنت نسعى تي في 4 يكون ساعه على شاندو الى حد حساس حد والتوش اللي راديو لوكال زين قلنا ديال ثمان الولايات لا تراك دي زيك لي راديو روتكال لا دي زيميسيون الشان 4 تي في 4 الانترنت لان ترافو ما تيلا ثورا ايني قلنا دي الانترنت ايني قلنا سي دي زاماتور اسمها يمكن نقل على السيان نغ لاكاديمي نغ سونتر دو ريشيرش نغ لي ديبارتمون سي نو كي فا ريغاليزي اسمها ريغاليزي نعدل ثمثلت باش نرزها ثلاث ذوا دونك تمازيغ غرس الزهر لي قرغاون ثورا دي زابليكاسيون ماشي نخدميني ومازيغ قلنا نستنى مازيغ غاس لو قد يصلح حق يجي راك ديني باغي نتعلمنا من القبائليه نتاعك ولا المازيغيه نتاعك ام يستنير خلي فري السينير مي ما غاس كي غاين ابليكاسيون سامبل ودي يعاود الصون ودي معناها نربح ان سيتويان الجيريان يغرش البروبليم توماست ضرب العربيه ولا هضره نسيت قبائليه المازيغ هي با بروبليم ليسونسيال ميرا الا كنخمم نمشي نعيش لهنا اشهر يا با بروبليم خاطر ايني ديال الناس تعرفنا ايني ديال الناس تمازيغ يونس باسكو لا لونغ دي ان كونتوني فمسلي تقارد ذا شو تبغى تديني ذا شو قلان ديز فرورين تيون وزار يدلس الا ديك ستيغمي افري ذاكي ذا بريد ينجر مولود مامغي هكا دار المولود نتا ينجر نافري ذاكي ام كي تينجر يروح سي ان لينغويست سي ان بروفيسور سي ان سافون سي ان اكريفان يروح ارتي ميمون يفاد الليل يسفقد إجماد يسفرني وهليل يسفقد تكذف أفوه الليل السان الليل إلي دون الباتريمون دو لومانيتي هكا يعني أثن ديال ثمن ومضى باتريمون دو لومانيتي دو لونسكو روح لو هوغار شي لي تواريغ يخدم لو ديكسيونير دو جون ماري كورتاد لانفيرس دو جون ماري كورتاد يروح ارث مازيغ سي مازيغ ارثيغمي مازيغ alors la reconstitution du patrimoine la remise en circulation du patrimoine نتا هذا المعنى ولا خاطر قبايلي نكون قبايلي نقار الا ووال لا المعنى بوال الا ووال لا المعنى بوال ما راكيني واهي في فلان يسن تقبايلي هذا شو يسن تقبايليت ماشي يسن تمسلاي تقبايليت يسن دا شو قلان دي تقبايليت يكوني لي فالور كيليا دي تقبايليت ازال تقبايليت دا شو قلان دا شو ازالني ازالني سي لا فيلوزوفي دو لا في سي لو كومبورتمون سي لي تراديسيون سي لو باتريموان alors ça grâce au patrimoine grâce à la convention يجي نسحسف ذا كان نبض غير ثقرا انت ذويلت النغال يعد الوقت استزدان استمغاولا من شاد نغال الغرس ذا قهيلان اديت دون دي تعادت اديت دون اوين ثنمير ثنوان اسوطا سميت قبل ثينوف قنا كما ضد سنة مسنيوين نسرم ذاين أرد يسفيدين ذاين أرد يرنون ذا يروج ذا فوذ ذا سنرني ذا تفغست وذي قدشن ثمازيغ ذا تمازيغ ذا تثليثنا ذا تثليين سمثا نومضال أندملانت هذا السينما أن مهال أن تيليزاري ثيس 4 مس يوسف عثمان هذا السينما ذا غان مسا ليندار كراجي قلان غاف ثدويلت تيم ضبارت تذويلت جوهر عروج غار سكلاس ذو سوفا غار ثما نمنا اليدو غار سكريبت لكود ترفعت ثتقانيث اش دي السين اش دي دو ارثما تمخارضيث ثغناوث الحما ذو غليف اكيذلس ذات زوري ذو سقامو وني انتي مزغا او ديني قيمه ذي ثلويث اردورث دي ثدو